أحدثكم في خطب متتالية حول خطر الصفويين وما معنى الشيعة الصفوية ومبادئها ومخططاتها حتى لا يصل التشيع إلى غرب إفريقيا، وقد وصل. لم يعد التشيع فقط في الخليج، وخاصة بعد نجاح حزب الله في لبنان في معركته ضد الصهاينة، فاختلط على الناس بين الرؤية السياسية والرؤية العقدية. لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلوا على الحبيب. الخطبة تقصد وتهدف لمعرفة من هم الشيعة الصفوية، وكيف تمدد الصفويون إلى العراق. فقبل 200 عام كان العراق كله سنيا، فإذا بالجنوب كله يتشيع إلا من رحم ربك. في ظرف 200 سنة تشيع تقريبا 40% من أهل العراق. بماذا؟ بخبائثهم ومبادئهم التي نتعرض لها، وكيف يستعملون المال والنساء ويستعملون مبادئهم والتخية كما صنع التخية في تشييع أهل السنة في العالم. هو تحليل، هو تنبيه، لأن المغرب مهدد. يأتينا بعض المغاربة من بلجيكا بوجوه غير الوجوه التي راحوا بها إلى بلجيكا. كم من مغربي جاءنا من هناك يسب عائشة ويسب معاوية ويسب أبا بكر وعمر. لابد للعلماء العالم ينتقلوا من خدعة ما يسمى بالتقريب بين المذاهب إلى خطوة أخرى لتبيين من هم الشيعة. فالتقريب بين المذاهب استغلها الشيعة الصفوية للتمدد أكثر في بلاد المسلمين ونشر التشيع الفاسد. اروح تعيدي معي، انت ما عندك شيء، روح يجيب لي تمامتك تعيدي معي. كيف نعطيك الكمشين تاعي والله ما تديه كيف ما نديهم ليك. ما صبناش من نشكيو، جمد الدم في عقب. يا ربي توب عليهم ولا ما تبتش عليهم، جمد الدم في عروقهم حتى يتظلون الموت فلا يجدونه. يا رب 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 يا رب